بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، أزول فلاون ميليسات كاهنات إيلينات، كما طلبتوا كما قلتوا لي باش نزيدوا اسم إيلين في القناة. حبيت هاد la vidéo نحطها spécialement. Un grand merci à tous les fans اللي كتبوا لي qui m'ont souhaité يعني un bon rétablissement après l'accouchement تاع إيلين. نقول لكم يعطيكم الصحة والعقوبة كامل ان شاء الله اللي مازالوا ان شاء الله. وهاد la vidéo درتها spécialement un grand merci لحبيبتي وردة من قناة حلويات وردة على هاد السنيوة تاع مقروط المرمل، مقروط المعسل. الله الله، دارته لي un geste vraiment magnifique de sa part كما راكم تشوفوا. وحبيت نتقاسم معكم هاد le cadeau puisque راكم شفتوا، يعني اي حاجة نديرها نحاول اني نقسم معكم. البارح تقاسمت معكم الطمينه، اول طمينه درتها، وكما شفتوا طمينه وزريره اول حلويات. وكما يقول لك رانا كل يوم كاين حاجة جديدة. نحاول اني نقسم معكم باش هكا ما نكونش يعني absente بزاف على القناة، le temps اللي نريح ان شاء الله ونرجع لكم. و je profite pour remercier وردة، نقولها merci beaucoup يا وردة، ان شاء الله ربي كما يقولوا يسترك برنوس الحلال ونخلفها لك ان شاء الله في عرسك في فرحك ان شاء الله. ونهدي هاد المقروط المعسل اللي دارتو لي وردة كامل الاخوات اللي راهم يستناو مزيود جديد، ولا جميع وحده ولا جميع واحد راهم يستناو في فرح، نقول لهم بزيان السعد عليكم. ونتمنى يا ربي دعوة من عندي الكامل يعني الأمة كامل ان شاء الله. هاني فوت لكم قلت لكم الامهات، ان شاء الله جميع وحده تتمنى انها تكون ام، ان شاء الله يا ربي يعمر حجرها وما يحرمه من هاد الفرحة ان شاء الله. Voilà une toute petite vidéo في خاطر وردة. Merci beaucoup وردة من قناة حلويات وردة. ونقول لكم ان شاء الله راح نتقاسم معكم حاجات واحد اخرين ان شاء الله كما قلت لكم باش دائما نطلع عليكم. Un grand merci la maman de ورده، merci beaucoup، يعطيها الصحة، مرا بالطبع يعني هي اللي دارت لي المقروط، يعطيها الصحة ويطول في عمرها ان شاء الله يا ربي نخلفوها لها في فرح ان شاء الله، فرح ورده ورده العزيزة علينا كامل ان شاء الله. Merci beaucoup، يعطيكم الصحة ونخليكم مع هاد الورود الجميلة. Merci beaucoup، ونقول لكم à la prochaine ان شاء الله، la prochaine vidéo. راني نقرا في تعليقاتكم ونقول لكم تهلاو في روحتكم، نحبكم بزاف وسلام سلام.